بسم الله الرحمن الرحيم. هو سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم الذي بعث إلى الناس كافة. ولد بمكة في شهر ربيع الأول عام 2000. أبوه عبد الله بن عبد المطلب. مات أبوه شابا وهو في بطن أمه، فرباه جده عبد المطلب وأرضعته الحليمة السعدية، ثم ماتت أمه وهو في 6 من عمره. فلما بلغ 8 من عمره مات جده، فكفله عمه أبو طالب. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم من قبيلة قريش، وهي من أشرف قبائل العرب وأعظمها تجارة وثروة. زواجه صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 25 سنة تزوج السيدة خديجة بنت خويلد، وكانت إذ ذاك في 40 من عمرها، وكانت أرمية، وهي أول امرأة تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يتزوج الأخرى ما دامت حية، وعاش معها 25 سنة. وأولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذكور 3، وهم قاسم وعبد الله وإبراهيم، وبناته 4، وهن زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة، كلهم من خديجة إلا إبراهيم فأمه مارية القبطية. الدعوة على جبل الصفا. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفي أمر الإسلام ل3 سنين، ثم أمره الله بإظهار دينه وقال: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وصعد على جبل الصفا ونادى بأعلى صوته: يا صباحا! فاستمع قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم. يا صباحا! فاستمع قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا بني عبد المطلب ويا بني فار ويا بني كعب، أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا يسفح هذا الجبل تريد أن تغير عليكم صدقتموني؟ فقالوا: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فسكت القوم، ولكن أبا لهب قال: تبا لك سائر اليوم يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ هجرة المسلمين إلى أرض الحبشة. ولما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتحمل أصحابه من الإيذاء والتعذيب، قال لهم: لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. فخرجت جماعة من المسلمين إلى الحبشة، وكانت أول هجرة في الإسلام، وكان جميع من هاجر إلى الحبشة 83 رجل وامرأة. ما شاء الله.